جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا حول كيفية تغيير بطارية دايسن في 10. هذه العملية ليست معقدة، ولكنها تتطلب بعض التركيز والدقة. سنبدأ بالأدوات التي ستحتاجها. ستحتاج إلى مفك براغي مناسب، ويفضل أن يكون من نوع تور، بالإضافة إلى بطارية جديدة متوافقة مع جهاز دايسن في 10. الخطوة 1: تحضير الجهاز. قبل أن نبدأ، تأكد من أنك قد فصلت الجهاز عن مصدر الطاقة. إذا كان لديك ملحقات، قم بإزالتها لتسهيل العملية. الخطوة 2: فتح الغلاف الخلفي. استخدم مفك البراغي لفك البراغي التي تثبت الغلاف الخلفي للجهاز. تأكد من وضع البراغي في مكان آمن حتى لا تفقدها. الخطوة 3: إزالة البطارية القديمة. بعد فتح الغلاف، يمكنك رؤية البطارية. ابحث عن الموصل الكهربائي وقم بفصله بعناية. ثم، استخدم المفك لفك البراغي التي تثبت البطارية في مكانها. الخطوة 4: تركيب البطارية الجديدة. خذ البطارية الجديدة وضعها في المكان المخصص لها. تأكد من تثبيتها بشكل جيد باستخدام البراغي. ثم، قم بتوصيل الموصل الكهربائي مرة أخرى. الخطوة 5: إعادة تركيب الغلاف. بعد الانتهاء من تثبيت البطارية الجديدة، يمكنك إعادة الغلاف الخلفي للجهاز. تأكد من إحكام إغلاقه وتثبيت البراغي بشكل جيد. الخطوة 6: اختبار الجهاز. بعد الانتهاء من جميع الخطوات، قم بتشغيل الجهاز للتحقق من عمل البطارية الجديدة بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل، يفضل الاتصال بخدمة الدعم. نصائح إضافية: إذا كانت لديك أي استفسارات أو تحتاج إلى مساعدة، يمكنك الاستفادة من خدماتنا. نقدم تشخيصا مجانيا للأجهزة بالإضافة إلى خدمة الاستلام من المنزل بأسعار تنافسية. الأسعار قبل الإصلاح تكون دائما واضحة وشفافة، مما يساعدك على اتخاذ القرار الصحيح. هذا كل ما تحتاجه لتغيير بطارية دايسن في 10 بنفسك. نتمنى أن يكون هذا الدليل قد ساعدك. لا تتردد في طرح أي أسئلة في التعليقات. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.